تكشف مسار كامل. ماشيين على 3 مسارات متوازية. أولا الموضوع السيادي هو أساس بالنسبة لنا، الموضوع الإصلاحي هو أساس بالنسبة لنا، ومواجهة ومحاسبة كل من يرتكب بنفسية أو روحية ثورة 17 تشرين. وثلاثة نرجع نربط اللبنانيين بين بعضهم ونقنعهم أنه القضية اللي عم يدافعوا عنها ما بتعني جزء منهم أي المسيحيين أو السنة أو الشيعة أو الدروز. هذه قضية مشتركة لكل اللبنانيين. بفتكر أنه الشعب اللبناني بآخر الانتخابات حب يعطي فرصة لكل مجموعات التسوية. كان بعدها صايرة المصالحات جديد، كان بعده منتخب الجنرال عن جديد، كان بعده الدولار ب1005، كان بعدها الناس متأملة، وكان في كتير وعود وكان في كتير شعارات. وبعتبر أنه نحن كنا ورقة نعوة بال2018، كنا شايفين أنه رح نوصل لهون. قلنا للناس، الناس كان عبالها تصدق الخبرية الحلوة. نحن كنا عم نحكي الحقيقة للناس، كانت ورقة نعوة والبرهان شوفي لبنان وين صار اليوم. منا القصة بعدد النواب، القصة بالدور اللي عم تلعبيه.